سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة وعافيه يا ربي. اليوم جيت حنوري لكم كيفاش نخدم واحد ال veste karakou اللي جات بسم الله ما شاء الله. Veste karakou ريم. اول حاجة، بعد ما اخذت القياسات تاع الزبونه تاعي، خدمت le patron de base كما شفتوه تاع le haut، تاع la manche. من بعد درت له transformation كما كنتو تشوفوا هنايا. La transformation، اليدين وسعتهم من التحت. بالنسبة le haut درت له القبضة عند الخصر، جمعتهم كلهم مع بعضهم عند الخصر تاع الكتاف، درت للخصر ودرت لكم le patron بعد التحويل تاع التحت. هنا حطيت les patrons تاوعي على القماش، رسمت كاع الحدود تاوعي ورسمت حدود تاع الخياطه، لانه كما على بالكم لازم نرسمهم نوجدهم à l'avance باش يكون كل شيء واضح. واكيد قبل ما قمت بهذه العملية كنت حددت la toile collante تاع القماش تاعي كامل. القماش تاعي هو بروكار. هنايا هذه القطعة اللي تجي لتحت تاع le haut، لانه جاي شغل فيها واحد ال volant هكا من تحت، باش يعطي واحد الاتساع عند منطقة les hanches. وهذا الحزام كما راكم تشوفوا، كلشي راه محدد ب la toile collante. ورسمت ثاني البلايص تاع اللي حندير فيهم la broderie تاعي ولا le perlage. ما درتش la broderie، درت le perlage هنا في هذا الموديل. ها هو الموديل تاع le haut تاعي، الامام والظهر. الظهر فيه fermeture من اللور. هذه la manche كما راكم تشوفوا، رسمت كاع البلايص تاع ندير لهم le perlage هنايا كما تشوفوا. هنايا في العمل اللي اخذ لي وقت طويل، فايت واحد الشهر وانا نخدم بالبرا والخيط. هادوك كاع العقاش اللي استعملتهم كما راكم تشوفوا، vraiment اخذت لي وقت طويل، بصح الحمد لله ال résultat كانت بسم الله ما شاء الله تحفه. Donc كما كنتم تشوفوا هنا لبستها le mannequin، ضببتها شوية باش تشوفوها كيفاش خرجت. خرجت تحفة بسم الله ما شاء الله. دوك نعاود نحطها لكم كامل واضحة باش تشوفوها. السروال درت لها سروال مدور تقليدي بلاستيك، donc ما سحقيتش ندير له ال patron. كما راكم هنا تشوفوا كامل le modèle تاعي جا بسم الله ما شاء الله، في لبستو بان تحفة تحفة تحفه. العروسة اللي داتو فرحت بها عالمه، ما شاء الله جاها ما شاء الله. Donc حتى اللون الابيض مع l'orange راكم تشوفوا جا هايل. برك كان عندي مشكل في التنسيق تاع باقي الالوان، كنت ندير ونح نعاود ندير، بصح ال résultat كما كنتم تشوفوا خرجت بسم الله ما شاء الله تحفة هايلة. Donc نتوما قولوا لي رايكم في التعليقات، est-ce que عجبتكم الخدمة هذه ما عجبتكمش، واقترحوا عليا اقتراحات اخرى. La doublure كما كتشوفوا درت لها بال satin orange، بما انه الخدمة الكبيرة تاعي في ال perlage كانت بال orange، donc حتى في la doublure حبيت يكون orange باش يعكس اللون اللي كانت حبته الزبونه تاعي. وكما قلت لكم فرحت به وعجبها وجاها بسم الله ما شاء الله. هذا هو الموديل تاعنا karakou moderne، فيه fermeture من اللور، كامل منبت بالبرا والخيط، خدمة vraiment ما شاء الله bien finie. هذا هو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تعجبكم كامل الخدمة تاعي، وقولوا لي رايكم في التعليقات، واش رايكم في كيما هذه الخدمه، واذا حبيتوا نزيد ن partager معكم خدمات اخرين اللي فيهم perlage. Donc هذا هو وهذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم. ايا مع السلامه، تشاو تشاو.